السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصدقاء قناة الطيور الطبيعية، مرحبا بكم. الدرس ديال اليوم هو حول علاج كوكسيديا والأخطاء الفادحة اللي تيرتكبها المربي أثناء فترة العلاج ديال الطائر. كيف تعرفوا أن الكوكسيديا يعني مرض يحتاج لمضاد حيوي باش يتشافى الطائر. ملي تنستعملوا هاد المضاد الحيوي خصنا تنتبعوه بيان سور الفيتامينات، تنعطيو الطير موراه الفيتامينات، تنحاولوا نرجعوا ليه البكتيريا النافعة، وفي الاخر تنعطيو مادة الكولين. ولكن واش تناخذوا الاحتياطات ديالنا اللازمة لهاد الطائر؟ حيت ماشي نعطيوه غير الدواء فقط، لا كاين امور خصنا خصها تكون يعني اون باراليل مع العلاج، يعني تكون في نفس الفترة. اللي هي اولا خصنا نعزلوا داك الطائر على باقي الطيور، هذا اولا، لان الكوكسيديا مرض معدي. ثانيا خصنا ندفيو داك الطائر، لان الكوكسيديا مرض تيجي بحال التبرد للجسم. ثالثا وهذه اهم حاجة، اللي هي النظافة اثناء فترة العلاج. لان لكنا تنعطيو المضاد الحيوي وتنخليو الطائر في نفس القفص، في نفس الفضلات ديالو، يعني داك الفضلات ديالو تيبقى يعفط عليها، تيبقى تقيسو في فمو، ينقي رجليه ولا ينقي جناحو. تينزل لا طاحت شي حبات ديال الزوان في القاع ديال القفص ولا في ديك الشبكة مع الفضلات ديالو. يعني بحال ما درنا والو، يعني ربما تتزداد الحالة ديالو سوء، تيتزاد يمرض أكثر. لذلك شنو الاحتياط اللي خصنا نديرو؟ ان من بعد ما نعزلوا الطائر وندفيوه خصنا نبدلوا ليه القفص يوميا الا عندنا الامكانيه. مثلا عندك ثلاثه ولا اربعه القفوزه، كل نهار تتشد قفص تتغسلو وتوجدو، تتجي في العشيه مثلا من الخدمه ولا كنتي خارجه ولا في الدراسه، تترجع تتبدلو، تدير ليه قفص جديد، تتبدل ليه الشرابه اساسيه. والماكله اللي تياكل خصك تبدلها ليه يوميا. تنعاود نكرر اثناء فتره العلاج، خص الطائر الماكله يوميا تبدل ليه، والماء يوميا يتبدل ليه، والقفص سواء نبدلوا ليه القفص سواء ننظفوه يوميا. والمنظف يكون من غير الماء، يعني يكون الماء وجافيل او لا شي ماده اللي مضاده للجراثيم، لأن هكا باش نوقفوا المرض. يعني اهم حاجه الا ما كناش غادي ننظفوا، راه المضاد الحيوي راه ما غادي يقضي حتى شي حاجه، لان النظافه هي الاساس. الوغ نمشيو لفكره اخرى. المضاد الحيوي، بزاف ديال الناس تيمرض لهم الطير تيستعملوا المضاد الحيوي وتيحترموا ديك التراتبيه ديال المضاد الحيوي، من بعدو الفيتامينات، من بعدو ارجاع البكتيريا النافعه والى اخره. ولكن تيعاودوا يرتكبوا واحد الخطأ، هو انه تيعطيو للطير اللي عاود مرض ليهم نفس المضاد الحيوي، وهذه ما يمكنش. تيولي عديم الفائدة هذاك المضاد الحيوي. علاش؟ لأن الأمعاء ديال الطائر تتأقلم مع داك المضاد الحيوي، والفعالية ديالها ما تتبقاش. الوغ شنو خصنا نديرو؟ إلا مرض لينا الطائر وعالجناه في المرحلة الأولى بمضاد حيوي، نقولو مثلا بايكوكس، دازت فترة العلاج وعاود مرض لينا الطائر، الا بغينا نعاودو نعطيوه مضاد حيوي خصنا نستعملو مضاد حيوي اخر غير هذاك اللي عطيناه الاول، غير بايكوكس. نعطيوه مثلا بايتريل، او نعطيوهم مضاد حيوي بشري اللي تيستعملوه الناس. هكا باش تنضمنوا ان تكون واحد التفاعل ديال امعاء الطائر مع الدواء الجديد، يعني باش يأثر هذاك الدواء، هذاك المضاد الحيوي يعني يأثر في الطائر ويعطي النتيجة. غير هو اللي خصنا نعرفو هو ان اثناء يعني بعد ما نداويو الطير ديالنا، خصنا نعرفوا واحد القضيه، بان الطير تيولي
أكثر حساسية وعرضة للأمراض المعوية والكبدية. هذه معروفة. إذا خصنا نديرو واحد احتياط أكثر من اللازم، واحتياط اللي هو بالضبط. أولا التنظيف اليومي، الريجيم يكون مضبوط، ما نبقاوش نغيروا ليه في النظام الغذائي ديالو. ثالث حاجة المياه النظيفة، تنركز على المياه النظيفة، ضرورية ضرورية. وخاصة الابتعاد على المياه ديال الروبيني. الماء الروبيني راه خطير جدا، لأن في الطبيعة راه تقولوا لي في الطبيعة ما كاينش مياه يعني ديال مياه معدنية أو لا. بالعكس، في الطبيعة المياه اللي في الطبيعة فهي تتخضع لنظام الترشيح الطبيعي ديال سيدي ربي. يعني داك الماء تيكون مصفى من داك الشر فيه، ماشي بحال ديال الروبيني اللي فيه الكلور وهو قاتل. لأن الكلور أكبر عدو للطيور. مع المدة تصبح الصباح تتلقى الطائر ديالك من فوق لا غد مات ما تتعرفش من عياش، تتقلبو تتلقاه ما فيهش لا تسييف لا والو، تتلقى الأمعاء ديالو مزيانة، الكبدة ديالو مزيانة، التنفس ديالو مزيان، ولكن تتلقاه مات ما تتعرفش اشنو. وهذا هو أغلب من المسببات ديال وفيات الطيور بدون سابق إنذار. واخيرا واحد الاشاره بسيطه هي ديال بغيت نشير ليها، هي نظافه الزوان. كاين ناس اللي تيختاروا الزوان بجوده عاليه، وكاين اللي على حساب الامكانيات الماديه ما تيتوفرش ليه. غير هي اخطر نقطه في الزوان هي الغبره. وكاينه طريقه بسيطه، هو ان الناس ممكن تستعملوا الغربال. انك الوقيته اللي تشري الزوان ديالك ممكن دوزو في الغربال بحال هاد الشكل. ان الغربال شنو تيدير، تيحيد ديك الغبره وتيخلي انك تحتفظ غير بالزوان. يعني الزريعه اللي جيده، يعني ديك الغبره كلها آه، تطير، يعني تتمشي. إخواني، نتمنى أن الفيديو يكون عجبكم، ونتمنى الدعم ديالكم، وشكرا، وإلى حلقة قادمة.